السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنكمل فيديو امبارح اللي كان عند ماما. هنعمل بقى مكرونة بالبشاميل. انا جبت حلة معايا فيها مية، وحطيت قيمة معلقتين كده زيت عليهم وحبة ملح. المية كده غلت معايا. هحط بقى فيها المكرونة. جبنا المكرونة معانا اهو، وهنفضيها فيها ونقلبها كويس. والمكرونة بتاعة البشاميل ما بتستلقش جامد، هنسلقها كده معاكم وبعدين نصفيها بقى. هي كده اتسلقت يا حبايبي. انا هجيب بقى المصفى واصفيها فيها. شفتوا هي كده اهي معاكم اتسلقت اهي. انا جبت المصفى وصفيتها اهوت وهسيبها. ونجيب بقى ايه معاكم حلة علشان نعمل خلطة اللحمة بقى، الكفتة نعصجها. معايا حلة ولحمة وفلفل والبهارات بتاعتي والطماطم والبصل. هناخد البصل كده معانا بصلتين حلوين كده نحطهم في قلب الحلة، وهنحط عليهم كده معانا ايه معلقة سمنة او كمان معلقتين كده زيت، ونقلبهم كويس ونشوحهم على النار كده. اهم حاجة السمنة تسيح معايا، وهنقلبها بقى كويس. انا عاوزة البصلة تكون متبلة شوية علشان احط بقى معايا اللحمة فيها. نقلب كده حلوين. انا هجيب بقى اللحمة وافضيها واقلبها فيها. اللحمة انا كنت مطلعاها من الفريزر قبلها كده ب10 دقايق، كانت لسه مفكتش معايا. انا هدي عليها النار وعلى البصلة عما تفك معايا حبة بحبة. والقطع اللي فيها كل شوية نقلب فيها القطع اللي فيها، نفكها كده براها على النار. علشان انا هحط بقى ايه الفلفل والطماطم والبهارات تدريجيا، كل حاجة لوحدها اما تاخد السوا بتاعها مع اللحمة والبصل. نقلبها بقى كده يا حبايب قلبي. وهي بصوا هي كده ايه اتعصجت معايا اللحمة، نشفت معايا. هجيب بقى الفلفل واحطها عليها تمام كده، ونقلبها بقى كويس تاخد تشويحة برضو معاهم. وهجيب كمان الطماطم بعد شوية واحطها. نقلبها كمان تقلبة كده، ونجيب ايه الطماطم يا حبايب قلبي ونحطها عليها. طماطم جبتها اهي هفضيها. نقلبها كمان تقليبة كده حلوة علشان الطماطم تدوب كده مع اللحمة مع الفلفل مع البصلة. انا عاوزة اللحمة ديت تتعصج كويس. معايا البهارات، معايا فلفل، معايا بهارات جوز الطيب، ومعايا 7 بهارات، ومعايا مرقتين ورقتين مرقة كده حلوين وحطيتهم عليها. واهم حاجة ان احنا نحط برضو فيها الملح بتاعها يا حبايبي. نقلبها كده كويس. اللحمة كده اتعصجت معايا، انا هسيبها قيمة كمان 5 دقايق واطفي عليها. هي كده استوت معايا اهي، هشيلها. هنجيب بقى ايه حلة معانا علشان نعمل البشاميل بقى بتاعنا. كده تمام اهي. انا بشكر حبايب قلبي اللي مشرفينا وفي الكومنتات بتاعتهم. بشكركم جدا جدا. انا معايا جبت الحلة بقى حطيت فيها معلقتين سمنة وقيمة ربع كوباية زيت، واقلبها كويس. وبعدين هجيب معايا 5 معالق دقيق واسيح الاول السمنة وبعدين هحط الدقيق عليها. السمنة كده ساحت معايا، احط الدقيق 5 معالق. ادي كده 1 2 3 4 كده 5. ونقلبها بقى ده كله على ايه على النار هادي. نقلب كده عما القوام والدقيق يستوي معايا، يعمل قوام حلو معانا. شفتوا يا حبايبي عمل قوام حلو. انا معايا قيمة 2 كيلو لبن. انا غلياهم بس سايبهم في جنب
هفضيهم نص الوقت، وعمال اقلب كويس البشاميل مع اللبن. هفضي نص الكمية التانية. تمام كده. لو في حاجة في الجناب لازم نعملها يا حبايب قلبي. النص الكمية اللبن هنحطها الاول، والنص التاني هنحطه بعد شوية. بس نقلبها الاول، نقلب كده كويس عشان اجيب البهارات بتاعتي واحطها عليه. تمام كده. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا معايا ملح وفلفل اسمر وحبة جوز الطيب وكمون وسبع بهارات ومرقة دجاج. معايا 2 كده من مرقة الدجاج، ومعايا توم باودر وبصل باودر. هنقلب ده كله مع بعض. انا بحب الصراحه اني اعمل البشاميل في البيت احسن ما يكون بره، يعني بتاع بره. هنجيبه، هنعمل ده كله مع بعضه. هنقلب كده بالراحه تدريجيا علشان القوام يتقل معانا. انا كده القوام تقل معايا شويه. هجيب معلقه ونشوف القوام. هي الصراحه لسه عاوزه شويه معايا. هسيبها على البوتاجاز حبة كمان قيمة 5 دقايق، وهشتلها بقى. كده لسه عاوزة شوية. تمام كده. هي كده القوام بتاعها بقى معايا مظبوط. هجيب بقى المكرونة وافضي عليها الخليط بتاع البشاميل، واقلبها فيها كويس. ام مهاب كانت معايا وانا بعمل المكرونة. هي اللي كانت بتحط البشاميل على المكرونة وانا هقلبها. تمام كده. هي كانت الاول مش متمكنة تقلب المكرونة، وانا كنت بصورها. بس انا قلت لها هاتي وانا هعمل اقلب انا المكرونة. هنقلب دلوقتي المكرونة كويس مع البشاميل علشان المكرونة تشرب الصوص كله. وهي هتعوز كمان معانا قيمة حبة بشاميل كمان، وهنقلبها بقى كويس. تمام كده. لازم المكرونة تشرب الصوص عشان يبقى طعمها كده جميل ولذيذ. وهجيب معايا صينية صغيرة نحط نص كمية المكرونة فيها، وبعدين النص التاني هنسيبه. انا معايا دلوقتي الصينية هنجيب شوية بشاميل ونسويه فيها من تحت. وانا هجيب كمان المكرونة وافضي نص الكمية بقى فيه. هنسوي بقى المكرونة فيها من تحت علشان وانا بقطع المكرونة تطلع متسوية معايا. تمام كده. اللحمة هجيبها واحطها في الوسط وهفرشها او افردها فيها كده كلها. خلاص بقى يا ماما اهي. هنسوي كده اللحمة على المكرونة من فوق كلها. تمام كده. وهنجيب معانا بقى بقية كمية المكرونة ونحطها فيها. تمام. انا الاسمر ده يا حبايب قلبي ده قرفة. يعني نحط بقى الكمية ونسويها كده. تمام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه افضل الصلاة والسلام. احنا فضينا كده يا حبايب قلب الكمية كلها، ونسويها بقى كويس. وهنلسه معانا بقى البشاميل هنحطها بقى فوق على الوش من فوق. انا بحب احط عليها جبنة موتزاريلا وجبنة رومي وجبنة ماكس.
علشان احطها عليها من فوق تتحمر ويبقى شكلها كده جميل وبتديها طعم حلو. وكمان ببقى احط عليها على اللحمة كمان شوية، بس انا مش متوفر عندي دلوقتي. انا هحط بس البشاميل عليها بس من فوق، وقيمة كده معلقة زيت او معلقة سمنة عليها من فوق، وهندخلها الفرن على النار هادية. هنسوي البشاميل كده من فوق علشان الصوص ينزل بقى على اللحمة وعلى المكرونة من تحت كمان. تسويها كده كويس. شوفوا انا بعمل فيها ازاي علشان المكرونة تشرب الصوص كلها. انا ولعت الفرن على النار هادية من هنا ومن هنا، وسبتها بقى مع نفسها اما تتحمر يا حبايب قلبي هوريها لكم. تمام كده طلعتها يا حبايب اهو. وبعدين انا هقطعها واوريكم انها قطع يعني او اتنين تشوفوها. واشوفكم يا حبايبي على خير، مع السلامة، واشوفكم بقى في فيديو جديد. باي باي.